بونجور تو الموند. اليوم حنعطيكم اون روسيت تاع خبز تاقوس. هاد الخبز تاقوس ديروا به دي ساندويتش يجي خفيف وبنينه. هنا عندي 500 غرام فرينه. هنا كي ديروا 500 غرام ديروا بالكاس، ديروا 2 كيسان ونص. هنا عندي ان كوياره كافي تاع الملح، عندي 4 كاس تاع الزيت، ان كوياره سوب تاع السكر ما تكونش بزاف معمره، وان كويار سوب تاع خميره الخبزه ما تكونش بزاف معمره، ما ديروهاش بومبيه. وهنا عندي الماء باش نطم به. الماء قيس ما نطم لاباط تاعي. شوفوا انا لاباط تاع خبز تاقوس لازم يكون طري وشايد روحو، ما يكونش بزاف طري باش كي نجي نحل لاباط تاعي نقعد نزيد الفرينه. لاباط ما لازمش تكون يابسه باش ما تعينيش كي نجي نحلها. خبز الطاقوس ما يسحقش بزاف العجين. انا حنخدم في البيترا، يا ربي ندورو 2 دقائق ولا 3 دقائق. جوست لاباط تولي ليصه. كي تخدمي بيدك تعجني شويه لاباط تاعك ترديها ليصه. هذا ما كان. الوغ نبداو هنا في لا روسيت. هنا نحط 4 كاس زيت، نزيد ان كوياره كافي تاع لو سال، ان كوياره سوب خميره الخبز، ان كوياره سوب سكر. نخلط لو ميلونج. هنا نبدا نطم فيه بالماء. الماء يكون تيادا. نرمي بشويه بشويه، ما نرميش على خطر باش ما يغلبنيش الماء. هنا نشوف نزيد لها شويه الماء. فوالا هنا مليحه. دوك نخليها تتعجن 2 دقائق حتى 3 دقائق. قلت لكم خبز الطاقوس ما يسحقش بزاف العجين، جوست تولي لي لاباط طريه. فوالا جوست لاباط تولي طريه. شوفوا كيفاش تجي، جوست عليها 4 دقائق وهي تتعجن. قلت لكم سي لو ميم برينسيپ كي تعجنوا بيديكم. شوفوا تجي طريه وشاده روحها. دوك شوفوا هنا واش نديرو. دوك نوزن لاباط تاعي. ندير لي بول تاع 80 غرام. نتوما تحبوا ديروا عينكم ميزانكم. فوالا جاوني كاع 80 غرام. هذه الاخرانيه جاتني 70 غرام. صح معليش نحلو لاباط نحلوها رقيقه. دوكا شوفوا واش ندير ان بولاج باش كي نجي نحلهم يجوا مستفين. درت لي بول تاع 80 غرام، خرجوا لي 10 خبيزات. فوالا دوك هنا نخليها تخمر ونغطيها بالطرشون. اونتر طون نسخن الطاجين تاعي. انا خبز طاقوس نطيبو في الطاجين بصح نقلب الطاجين تاعي، نخليه يسخن لي على النار متوسطه. الوغ لو طون يتخمر لي شويه هاد لاباط نعاودو نولو لكم ان شاء الله. لا فارس اللي نديرها في خبز الطاقوس تاعي. شوفوا كيفاش نديرها. هنا عندي صدر تاع البولي قطعته شرائح. شوفوا بالطول، شوفوا قطعوها بالطول هكذا بالطول. نحطو ان كويار كافي تكون بيان معمره تاع لا موطارد. نزيد لها ان كوياره كافي طوماطيش مصبره.
وعندي هنا لي زيبيس، عندي فلفل كحل وسكنجبير. سكنجبير يمد ان بون غول للدجاج تاعنا. وعندي الملح بيان سور، وعندي فلفل دريسه. فوالا، ونزيد لها ان كويير سوب تاع الزيت. وهنايا ندير لا كريم فريش، ندير شويه لا كريم فريش. شوفوا لا كريم فريش تمد طراوه البولي تاعنا كي يطيب. ولا ما عندكمش لا كريم فريش تقدروا ديروا ياغورت ناتور. ندير غير شويه. فوالا، ونخلط لو ميلونج تاعي. فوالا، دوك انا واش ندير، دوك نغطيه فيلم اليمونتير ونخليها تريح ساعه ساعتين لو طون يوجد لنا خبز تاكوس تاعنا. فوالا، شوفوا خمروا معانا. نحكم الخبزه الاولانيه، نغطيهم. ندير شويه فارينه سور لو بلان دو طرافاي، ما نكثرش. ونحل لاباط تاعي، نحلها رقيقه. الطاجين تاعي فوق النار، قلنا النار متوسطه. نسي نحلها مدوره. قد ما تحلوها رقيقه مليحه. شوفوا السمك تاعها، شوفوا تجي بزاف رقيقه. فوالا، دوك نحطها فوق الطاجين. شوفوا معايا. فوالا، شوفوا خبز الطاقوس تاعنا اللي درناه اليوم
شوفوا عطيت لكم اون ريسيت ناجحه 100%. شوفوا كيفاش يجي خفيف، يجي بزاف طري ويجي خفيف ويلي تري بون. شوفوا هاد الخبز تاعوس تقدروا ديروا به دي ساندويتش او ميم طون، ديروا فروماج تارتيني وتاكلوه هكذا وحده. انا قلت لكم الي تري بون. شوفوا لازم الخبز تاعكم تغطيوه باش يقعد طريه، وقد تخليوه ايغي، غير طيبوه تخلوه ايغي يبس لكم. هي دو بريفيرونس تغطوه بانترشون، غير طيبوه تغطوه بانترشون. دوك انا نكمل لافارس تاعي نطيبها، نديرها في المقله، ندير شويه زيت، نحمر لو بولي تاعي نحمرو شويه بيان سور، ونفارسي بها الخبز تاعوس تاعي. بيان سور تحبوا ديروا فروماج، تحبوا ديروا صوص مايونيز ولا كاتشوب ولا هريسه اللي يحب الحار، جوزوه ديروا بلي فريت ولا بين سالاد. اللي عنده لابانينوز يديروا في لابانينوز، ولا ما عندكمش لابانينوز تقدروا ميم ديروا في الطاجين اللي يجي مخططه. فوالا جيسبر عجبتكم لا ريسيت دوجوردي، ديروا توجور جيم باش يجيكم جديد. على بروشين.